تعدوا نعمة الله لا تحصوها. نعم ما لها حد ولا لها حصر. نعم في الصحة، نعم في السمعة، نعم في الأهل، نعم في الطباع. ترى فيه نعم ظاهرة، نعم مستترة، نعم تدركها بالنضج، نعم تموت ما أدركتها. فالطباع من النعم المستترة اللي تستحق الشكر، أن يكون عندك رضا، أن تكون كريم، أن تكون حي، أن تكون عزيز نفس. كل هذه نعم تستحق الشكر. هذه ما أخذتها بيدك، ذي نعم. كم واحد وده ولا يقدر، وده يبذل بس ما يقدر. وكل يرى طرق السماحة والندى، ولكن طبع النفس للنفس قائد.